باش تعرف راسك حمار. وغنهضر معاك باللغة ديال الحمير وحاشا السامعين. دابا نتوما باش بينتوا على الغباء ديالكم وعلى الخبث ديالكم، كتقولوا باللي الدويبه هي اللي كتسمسر العائلة ديال المعتقلين في المحكمة. دابا نتوما تتقولوا الريوس الكبار هما اللي خدامين في قضية ولادهم. دابا ما بقاوش الريوس الكبار، ها ولاد الدويبه. شي قال لك الدويبه كانت حاضره معاهم، كل واحد اش كيقول. لا، ما كنتش حاضره مع هاد الهضره، ما كانتش ديالكم ملي كنت متضامنه معاكم. يلاه ولات، وانتم اعتديتوا على التشهير ديال الناس، كتشهروا عادي، ولكن هادو اتهامات بدون دليل. فرقعوا الرمانه اللي كتقولوا. دابا ولات الدويبه هي رمانتكم، الدويبه هي السمساره. نتوما جابدين الناس اللي ما عرفت شنو اللي مدورة المغرب. هادوك الناس كيتسناوني انا باش تعرف راسك غبي، حمار، انت غبي. واسمع الحمار، انا في المحكمة اللي حضرت جوج جلسات، الجلسة الاولى انا باقا متضامنه معاكم، مشيت باش نفهم ونعرف ونشوف على ارض الواقع. والجلسه ديال النطق بالحكم مشيت باش نحضر النطق بالحكم، وبما انني يوتيوبرز بغيت نكون في ارض الملعب، ما بغيتش الاخبار تجيني من هنا من هنا، لان كلشي كيروج غير الكذوب. هذا هو الحضور ديالي في المحكمه، ولا عندك شي دليل جبدو، حيتاش غنتابعك بهذا الشيء. وكاينه واحد السيدة اللي هي غنتابعها لان هي المعروفة، اما انت المجهول. غنتابع المعروفين والمجهولين اللي كيدعيو ادعاءات كاذبة وكيحطوا اتهامات بدون دليل، وغنوقف هذا الشيء عند حده بالنسبة ليا، وغنوقفوا هاد المهزله حيتاش طولتوا فيها مع الدويبه، حيتاش ما عندكمش دليل. حيتاش كون عندكم الدليل غنبقاو متضامنين معاكم، ولكن نتوما ما عندكمش الدليل، ما عندكمش الدليل على اقوالكم وعلى كلامكم اللي كتدعيو به. وبالنسبة لسعد، غنوصل لك اخويا سعد واحد الرساله. انت اللي كتقول انا كنشهر بيك وكنهضر عليك وانت خفتي على ولادك، حتى انا راه عندي ولادي، كتسمع؟ انا ما عمري شهرت بك وما عمري سميتك ولا هضرت عليك وما عمري نزلت شي تصويره ديالك اللي كتقولوا انا كنشهر بك وكنزل تصاورك. انت منافق وراه غادي يجيبها لك ربي من عنده. عرفتي علاش؟ انت اللي تتقول انا تنزل تصاورك وتنشهر بك، الناس اللي كانوا كيشهروا بيك وبالوالد ديالك على مدار السنتين كينزلوا عليك اللي ما كينزل، هذوك ما كانش عندك معاهم المشكل. دابا عاد ولا عندك المشكل مع الدويبه، ولا قراوك باش تنضم للصف ديالهم وقالوا لك نوض اجي تنقلب في الشهادة ديالك. عارف راسك راه عندك جوج محاضر، وعارف راسك غتستدعى في الاستئناف، عندك محضر كتنكر باللي كتعرف تهامي ولا شتيه، وعندك محضر كتقول باللي كنا احنا ودرنا في الطوموبيل واقتنينا ودرنا وفعلنا وتركنا، وفي شهر 3 اتصل بيا الضحية. دابا انت هادشي ما مسوقش ليه، مسوق ليا انا راه ما عمري سميتك. بحاجة اخرى، غادا ندير تفريغ للقناة ديالي كاملة، كاع الفيديوهات اللي كنهضر فيهم على هاد القضية الخامجه، وغادي نخرج من باب واسع. يلا وريوني نتوما، جيبوا فيديو كنهضر عليك، جبدوا تصويره منزلها لك كتهضر على الفيديو اللي منزله هذاك، بارطاجيتو من اليوتيوب، غادي تمشي تتابع مولاه اللي نزلو، ماشي انا اللي نزلتو، غتتابع مولاه. هذا هو الدور ديال الميديا، ال partage. انا موضوع كنهضر على قضية، بارطاجيت فيديو بخصوص القضيه، المسؤولية كيتحملها مول الفيديو ماشي انا. كما التصريحات اللي نزلوا راه كيتحملهم مولاهم، مول القناة اللي كيقولوا لي سيري عنده قولي لي، سيروا نتوما عندو قولوا حنا كنعرفوه، وسيروا عندهم اللي كتعرفوه، انا راه ما كنعرفوش، انا بحالي بحالكم. تبارطاجات قناه، دخلت شفت سمعت سجلت نزلت، السلام عليكم. انا ما كنهضرش مع الاوباش، كنهضر مع الناس اللي واعية وكتفهم. ويا اما غتبعدوا عليا احسن لكم، يا اما غنفيق لكم الناس من النعاس. راه كتحكوا على واحد الدبره ما غاديش تجمع. دابا نتوما في عوض تمشيو تقلبوا على الجثة ديالكم وتمشيو ديروا ضجه باش تحضر. الجثه، دايرين ضجه بالدويبه باش تسد لها القناه. دابا باش نتوما تمشيو ديروا ضجه على داكشي اللي ما باغينش تطعنوا فيه، اللي كتقولوا مزور، وتمشيو تطعنوا فيه وديروا عليه ضجه وتثبتوا. لا، نتوما باغيين تثبتوا الضغط على الدويبه، والدويبه راه ما طرف ما تلعبه. سيروا قلبوا عليا، انا راه 2000 انا راه من 2001 وانا خاوية المغرب. سيروا قلبوا على راسكم. السلام عليكم.